محمد بن عمار هو ابن مدينة تيارت، بالضبط من مدينة سوقر. قريت في سوقر المرحلة الابتدائي والمتوسط والثانوية، ولما تحصلت على شهادة البكالوريا رحت انتقلت لمدينة مستغانم، درست فيها سنة إعلام واتصال، كان عندنا tronc commun. ومن بعد la deuxième année تاعي رحت l'ITFC العاصمة، التحقت بمعهد الإعلام، قريت la deuxième année تاعي تماك وتحصلت على شهادة licence في l'ITFC. وشاءت الظروف واني سنة 2012 لظروف خاصة هاجرت لامريكا باش نشوف العالم الاخر ون explorer كاع les opportunités اللي يمكن ربي يفتحهم. في البداية كانت صعبة كيما اي واحد، بديت ب small jobs، كاع العمل البسيط اللي غير باش نعيش، باش نخلص الكرا تاعي وباش نقرا. والحمد لله غير تكركيبه ودرجة بدرجة كيما كاع الناس، وبديت نقرا، بديت نخدم، ومن بعد بديت في حتى لي كتب لي ربي والتحقت بشركه في البداية كان اسمها شركة Presentation Services Audiovisual، اسمها PSAV، وبديت كتقني كاميرامان. ومن تماك بدات الحياة تاعي في الشركة اللي التحقت بها في سنة 2014. من بعد 6 شهور عطاوني تقني سامي، عطاوني lead technician. زدت ثاني اشتغلت وبديت انا نحكم نخدم مع groupe تاع les techniciens. ومن بعد اهتميت بال management. انا رحت تكلمت مع المدير تاعي السابق جارد، I need more training، قلت له باش نترقى في الشركة تاعنا. وحنا كما كان الحال، لانه الشركة تاعنا عندها we have our own university، وبديت نقرا في الشركة تاعنا وبداو يعطوني ال trainings. بعدها تم ترقيتي الى operations manager. سنة من بعد رقاوني ك directeur d'opérations، ملي كنت operations manager وليت directeur d'opérations. ومن بعد كذلك اشتغلت مع اوباما، اشتغلت مع غطينا شحال من حفل، شحال من dinner press correspondence تاع اوباما، كذلك مع جو بايدن، اشتغلت مع هيلاري كلينتون، نتذكر درنا لها شحال من event انا هيلاري كلينتون، اشتغلنا مع دونالد ترامب، مع مايك بنس. انا كذلك في 2017 2018 في حفل تنصيب الرئيس كان عندنا عقود باش حنا نديروا la production تاع ال event. الدور تاعي كان ننسق مع ال producers، لانه كانت عندنا ما عندناش محطة واحدة في البرنامج تنصيب، كانت عندنا محطات كبيرة وكان عندنا شحال من point باش نخدموا فيها. هو حدث عالمي وكاع الاعين تشوف في واشنطن، ثم كاين هذاك الضغط. بصح الحمد لله الخبرة اللي تحصلنا عليها من سنوات، وكما قلت لك الخاصية تاع واشنطن انه كل يوم عندنا VIP VIP، تسمى هذاك كسب لنا خبره. بصح الجدية في هذا ال event موش نفسها مع ال events اللي درناهم.